عليكم ورحمة الله. ذهب 3 من رجال قريش إلى النبي صلى الله عليه وسلم. الأول عمره فوق 40، والثاني فوق 50، والثالث قريب منه. أما الأول فهو خالد بن الوليد رضي الله عنه، والثاني عمرو بن العاص، والثالث عثمان بن طلحة. أما الأول خالد ففتح الله على يديه كما ذكرنا العراق والشام، وتخيل كم من خير عظيم في هذا الفتح، كم من مسلم أسلم، وهذا الذي أسلم أنجب أبناء مسلمين وتعلموا العلم وعبدوا الله، فكم من خير عظيم في ذاك. أما الثاني عمرو بن العاص فتح الله على يديه مصر وهو ابن 50 في إسلامه، فكم من خير عميم أيضا له بعد فتحه هذه الأرض. والثالث عثمان بن طلحة كان له أيضا خير على قبيلته، فلا يزال مفتاح الكعبة إلى اليوم عند بني شيبة بعد موقف بينه وبين النبي صلى الله عليه وسلم. سهيل بن عمرو أسلم بعد الفتح وثبت الله على يديه قريشا. أبو حنيفة بن حزم بدأوا العلم وهم كبارا، فلا يستقلن أحد منا عمره ويقول أنا مضى بي العمر ماذا أقدم لهذا الدين، بل باب الخير مفتوح، باب الخير مفتوح، كل أعلم بنفسه من صدقة، من علم، من كفالة يتيم وغير ذلك. حتى لو كان الإنسان ابن 60 و70، لو نادينا أهل القبور وقلنا لهم سنرجعكم وأنتم أبناء 60 و70، قالوا أرجعونا ونحن أبناء 90، بس دعنا نقدم لهذا الدين. فباب الخير مفتوح والعمر قصير، لا يقال اتركوا الدنيا ولكن لا تنسى الآخرة. فنسأل الله أن يختم لنا ولكم بالصالحات. السلام عليكم ورحمة الله.